المهم مرحبا بكم. محل هو هذا كما كتشوفوا، والجديد اللي جبنا اليوم هو هذا ان شاء الله، blindée 1 2 3، معروفة عند الناس كاملين. كما كتشوفوا الثمن ديالها الاخوان، هذه غنديروا ليها 219 درهم. مرحبا بالجميع. blindée 1 2 3، ماشي شي سميه اخرى، blindée اللي معروفة، 219 درهم. وال hachoir كذلك، ال hachoir اللي كانت هي جات عاود رجعت، الثمن ديالها 219 درهم، 3 اطرو، 1500 الواط. الغراف د ال inox، الغراف د الزاج، زائد كيخدم باليد وبالضو كما كتشوفوا. ها هو اللي كيخدم باليد وبالضو، وزائد بياسه اللي كتقشر الثوم، عفوا بياسه اللي كتقشر الثوم والحمص والمسائل المفزقه. مرحبا بكم، ما عليكم الا تزورونا الموقع ديالنا قصاري المركزيه، باب توت، رقم محل 8، تطوان. مرحبا بجميع الزبناء ديالنا.